عليكم الخوت. لاحظوا معايا الدروج ديال ال quatrième شحال خاصني نتزغرق فيه ديال الوقت باش نطلع حتى للسطح. هذاك الشيء علاش كنقولوا اللهم l'ascenseur، واخا شوية غادي يزيد الواحد شوية ديال الفلوس، ولكن راه غادي يخفف على المعاناة ديال الشخص اللي يكون طالع مع الدروج. واه واه واه، راه تلحق على ال deuxième تعيق. oui هذاك الشيء علاش اللهم خاص ال quatrième يكون مباشرة في ال plan، يكون خارج ليه l'ascenseur. ها troisième دار. ايوا الناس اللي كبار يقدر يطلع في الدروج، ما يمكنش. l'ascenseur ضروري خاصو يكون ال quatrième étage. ها انا باقي صغير ويلا وصل قريبه دابا 2 دقائق. ايوا الناس اللي عندهم 60 سنة. ها خوت، انا طلعت بواحد السرعة دابا، يلاه رانا كنطلع للكيبي، باغي نطلع للسطح. ها 2 دقائق و12 ثانية.